لا تكستور تاعو فينالمون روعه. مسرخه عليكم مي زامور، اليوم درت موسكوتشو شوكولاته بزاف روعه، خفيف وسي وهايل، سورتو اللي جاو ضيف على غفله في 10 دقائق تقدر ديرو. الوغ تبعوني. pour les ingrédients لهنا درت كيلو سكر، 2 كيلات فرينه، كيلو كاكاو، نص كيلو زيت، كيلو حليب وزيت خميره كيميائيه، بيكربونات صوديوم، لافاني، وقرصه ملح، 2 حبات بيض. dans un récipient نحط البيض، نزيد عليه السكر، سكر كيلتو بكاس يرفد لي 150 مليلتر. voilà. après نخلط le mélange qu'il soit homogène، نخلط très bien le mélange ديالي. كيما راكم تشوفوا قاعد نخلط فيه environ 1 minute باش le mélange تاعي يجيني presque crémeux. c'est l'astuce تاع المسكوتشو تاعنا. نص كاس زيت توجور بالكاس اللي يرفد لي 150 مليلتر اللي كيلت به السكر مقبل. هنا نخلط لو ميلونج تاعي توجور بلعلوش، بيتو تيوتيليزيو الباتور سي او شوا. فوالا كاس معمر تاع الحليب، ونكيل كما قلت لكم، نكيل توجور بالكاس لو ميم تاس. نساو لافاني، ندير مغرفه صغيره تاع لافاني باش تعطيني ريحه شابه للمسكوتشو تاعي. هنا كيلت الكاكاو بلو ميم تاس تاعي وصفيته بصفايه. الكاكاو والفرينه لازم نصفيوهم باش ما يديروليش تكتلات في الميلونج تاعي بيان سور. انا عندي الكاكاو اللي هنا شريت الكاكاو مارون شوكولا، سي لو ميور بارابور الكاكاو نوار، هذاك يجي بزاف كحل، هذا يعطي لو غو كو سوا لو غو كو سوا لا كولور، سي لو ميور كاكاو شوكولا جي مارون شوكولا. فوالا نقعد نخلط فيه.
مصفيتها من قبل، دوك راح نزيدها ديريكتومون. ابخي ما خلطت الفرينه، لا تيكستور تاعو فينالمون روعه. سانسيرمون هاد لا ريسيت سيتها با مال دو فوا نجحت لي، دونك لا ريسيت ما تخافوهاش 100% ريوسيت اي ديستيني بوكو بلوس بور لي فام كي ترافاي ولا الناس اللي ما عندهمش وقت. دونك تقدري تنوضي صباح ديريها فاسيلمون، سا برون با بوكو دو طون، 15 مينوت ونتي درتيها. انا راح نزيد مغرفه ونص خميره كيميائيه ومغرفه بيكربونات صوديوم. البلوز امبورطون سي كو نزيدو مع الاخر ولا مع الفارينه، ما نزيدهمش مع الاول ونقعد نضرب في البيض ونخلط في الميلونج باسكو تماك موسكوتشو ما راحش يجي نشباب. كيما راكو تشوفوا لا تيكستور روعه والريحه تاعو تهبل. قسمتهم على دو مول، مول صغير ومول مويان. دان اوتر كوتي كي الفنجانتي كي لا سكر كي لا زيت كي لا حليب وزلام كي لا كاكاو، وحركتهم في الميكسور بوندون 2 مينوت. خرجت المسكوتو تاعي لي طابلي ابوبخي بوندون 30 مينوت وهو سخون. لازم نزيدلو الميلونج تاع مقبل. الناس اللي تحب شوكولا على بالي بلي يعجبهم 100%. دونك ابخي ما برد قطعته، لو غو مانيفيك، لازم تسيواه وان شاء الله يعجبكم. على بروشين ان شاء الله. باي باي.